السلام عليكم، كيف الحال يا أحلى متابعين؟ اليوم جبت لكم طريقة عمل الخبز اليمني في الفرن الكهربائي أو الفرن الغاز في حال عدم تواجد أو توفر التنور اليمني، وبشرح لكم بالتفصيل النقاط المهمة عشان يكون معاكم الخبز بهذا الشكل. خليكم الآن مع المكونات عبارة عن الدقيق البر اللي هو الدقيق الأحمر، وعندنا الدقيق الأبيض وملح وخميرة العجين وماء. نسبة الدقيق والبر الأحمر يعتمد على حسب الشخص، يعني ممكن تعملوا نص بنص، أو أنا زي ما عملت ثلثين دقيق بر وثلث فقط أبيض، ونص ملعقة صغيرة من الخميرة ورشة ملح. الخميرة حسب الجو، أنا بعجنها وبخليها فترة طويلة تتخمر، عشان كذا حطيت بس نص ملعقة صغيرة. كمية الخميرة قلت لكم يعتمد حسب حرارة الجو وحسب الوقت، يعني إذا أنت بتخبزيها على طول مثلا تشتريها بس مثلا ساعة فقط تتخمر ممكن تحطي ملعقة. يعني أنا عجنتها وتقريبا خليتها قرابة ساعتين أو ثلاثة، لأن أنا بعدين عجنت كدم وفعلت فحسة فعشان كده حطيت بس نص ملعقة وخليتها. آخر شي وهذه من النقاط المهمة إن أنا رشيت عليها شوية ماء، يمكن 3 أو 4 ملاعق من الماء، وخليتها ترتاح ربع ساعة. خلال هذا الوقت أنا عجنت الكدم. بعد ما عجنت الكدم وارتاحت ربع ساعة بدأت أكفتها، يعني باللهجة الصنعانية يقولوا أكفتها، يعني رجعت أعجنها من جديد عشان أبدأ ألفها. أصعب شي في الموضوع إنك تعجن وأنت لابس جلفز، بس مراعاة لمشاعر بعض المتابعين والمشاهدين فمضطر إن أنا ألبس جلفز. في الواقع يعني لو نكون صريحين مع بعض ما حدش بيعجن في البيت أو يطبخ وهو لابس جلافز، خلينا واقعيين أكثر. أهم شي بعد ما عجنتها وكفتها بهذا الشكل غطيتها، وفي الواقع أنا رحت خلصت الجلافز ولفيتها من جديد عشان أرتاح نفسيا. بعد ما تخمرت وأصبحت جاهزة رشيت شوية طحين في صحن، الطحين اللي تشتوه يعني بر أو دقيق، قطعتها دوائر حسب حجم المخبزة وبدأت ألفهم. سماكة العجين تكون أرخى من الخبز الطاوة، يعني ما تكون شراخية كثير زي الملوج ولا زي الخبز الطاوة، تكون وسط. أنا بس اليوم رخيت عليه شوية. نيجي الآن لأهم نقطة وهو الفرن. الفرن اللي عندي كان والع لأن أنا كنت حطيت الكدم وخبزته قبل الخبز، فكان الفرن عندي قد سخن جاهز. بالنسبة للأفران اللي ممكن تولعوا فوق وتحت في نفس الوقت من غير أي مشاكل، هذه نقطة كويسة. الأفران اللي ما يقدروش يعني يولعوا فوق وتحت في نفس الوقت، هتبدأوا تولعوا الفرن لما تأكدتوا إنه الفرن قد جاهز. هتاخذوا هذه أهم نقطة، هذا الصحن، صحن الفرن هذا حنقلبه، حنخلي قاعدة الصحن للجهة اللي فوق، وحنحطه في الرف اللي فوق، الرف العلوي اللي مقارب للشعلة اللي فوق. هذه أهم نقطة عشان ينجح الخبز معكم. بعد ما قلبت الصحن وخليته في الرف اللي فوق والشعلة اللي فوق يعني والعة، هبدأ الآن أجهز الخبزة. يعني يقول لي كيف الخبزة حتستوي من تحت إذا كان الفرن من تحت مش والع؟ إحنا قد حمينا الفرن مسبقا، إلى جانب إننا قبل ما أحط الخبزة الشعلة اللي فوق مقاربة للمستوى القاعدة حق الصحن اللي تحت قد جاهز حامي، فعلى طول الخبزة على طول حتبدأ تتنفخ. وهذه أهم نقطة. شوفوا يعني الصحن فين، شوفوا درجة الحرارة، فأنا خرجته بس عشان أوضح لكم في الكاميرا كيف. شوفوا الآن حيبدأ يتنفخ. لو كان الصحن من تحت مش حامي ما تتنفخش. ممكن تقولوا لي يمكن ما تستويش الخبزة، لا حتستوي، لأنه صحن الفرن هذا نوعية الحديد حقه مش ثقيلة كثير. أنا حاولت أنزلها المستوى وسط عشان تبان للكاميرا، بس أنا بقية العجين أنا بوريكم بخليهم بالمستوى اللي فوق، أنا نزلتهم بس عشان تبان في الكاميرا. فهذه أهم نقطة، إن أنتوا تستخدموا صحن الفرن أو أي صحن برضو يكون مشابه له، يعني صحن نوعيته ما تكونش ثقيلة كثير، تكون تحطوه في الرف اللي فوق يعني قريب من الشعلة اللي فوق. أنا برجع الصحن مكانه عشان يحمى. أنا اليوم بس مولع الشعلة اللي فوق، بعد ما طلعت الكدم وكان الفرن حامي وجاهز طفيت اللي تحت وخليت الشعلة اللي فوق على آخر مستوى، وخلص قلبت الصحن وبين أخبز، لأنه الفرن ما زال حامي بعد الكدم، وفي نفس الوقت الشعلة اللي فوق هتخلي الفرن يعني نفس الحرارة، مستوى الحرارة. فهذه سر نجاح الخبز في الفرن. تستخدموا صحن الفرن أو صحن شبيه له بس تقلبوه عشان يكون الجهة الخلفية حقه مقاربة لمستوى النار، يكون تحطوه في الرف اللي فوق عشان توصل لدرجة الحرارة بسرعة. كل ما خبزتي وكانت الفترة اللي يظل فيها الخبز داخل الفرن قليلة، كل ما كان الخبز رطب، كل ما ظل الخبز في الفرن كل ما قسي. يعني الخبزة ما بتاخذش دقائق معدودة، مقدرش أقول كم لأنه صراحة ماش مركزة على الوقت، بس يمكن 3-4 دقائق. هذا الموضوع برضو مش بس للخبز، هذا كمان عشان الرشوش والملوح، فضروري درجة الحرارة تكون مرتفعة.
أنا لما أطلع الخبزة أخليها يمكن دقيقة أو دقيقتين، الحرارة تحمي الصحن من جديد، الحرارة من فوق، أكون أنا جهزت الخبزة الثانية. أنا حاولت اليوم أصور بقدر المستطاع. بعض الخبزات طلعين كان ما أقدرش أضبطها لأن أنا بين أخاف من الكاميرا، رغم إنه حاولت أقطع، باين ظلالي شوية في الزجاج، بس حاولت أقطع بس عشان يكون مفهوم. إن شاء الله أن أنا قدرت أوصل لكم الفكرة، وحاولت أجيب لكم أكثر من مقطع. وشوفوا لو كانت ما استوتش الخبزة ما كانش بقدر أشيلها بهذه السهولة من فوق الحديد الصحن. ممكن كمان تقلبوها بس ما بتاخذش يمكن دقيقتين وتكون مستوية. أنا حبيت أنزل لكم الفيديو هذا. أنا عارفة إن في ناس كثير يعني ما عندهاش تنور أو المغتربين، فأنا عانيت صراحة قبل ما أشتري التنور، بس أنا كنت أستخدم هذه الطريقة من زمان، حبيت أنزل هذه الطريقة. قلت ممكن حد يستفيد من طريقتي السابقة في عمل الخبز، فهذه هي الطريقة وإن شاء الله تحبوها. وفي فيديوهات قادمة إن شاء الله بنزل لكم طريقتي في عمل الكدم. وإلى اللقاء، ونشوفكم في فيديو آخر، ولا تنسوا الاشتراك في القناة. وهذه أول ملوج عملتها بالتنور داخل فرنسا.